السلام عليكم أصدقائي النحالة، حياكم الله أينما كنتم. هذه الأيام يرد كثيرا سؤال بخصوص عسل المن، وهل النحل يرعى على المن كما يرعى على الأزهار؟ الإجابة على هذا السؤال يحتاج إلى توضيح وإلى بعض التفصيل. أولا لابد أن نعلم أو نعرف ما هو المن. المن هو مادة سكرية لزجة تفرزها حشرات صغيرة مثل حشرات المن، فعندما تمتص حشرة المن عصارة النباتات تترك هذه الحشرات تلك المادة على أوراق الأشجار، فيأتي النحل ليجمعها، ولكن ليس كما يجمع الرحيق من الزهور. قد يسأل ما هو عسل المن، لأننا نسمع كثيرا عن عسل المن. أولا لابد أن نعلم أن النحل لا يتغذى مباشرة على المن، بل يجمعه ويخزنه داخل خلاياه، ثم يعالجه ويحوله إلى عسل يعرف بعسل المن أو عسل الندوة العسلية. ما هو الفرق بين الرحيق والمن؟ الرحيق وحبوب اللقاح تأتي من الأزهار وهما الغذاء الأساسي للنحل، أما المن فهو مادة إضافية يقوم النحل بجمعها ويحولها إلى عسل، خاصة في الفترات التي يقل فيها توفر الأزهار. فالنحل لا يرعى على المن بالمعنى الحرفي، بل يجمعه كمادة خام لإنتاج نوع خاص من العسل. فالعسل له خصائص مختلفة وقيمة غذائية مميزة حسب مصدره النباتي والمنطقة التي جمع منها. إذن هذه بالمختصر حول المن، لأنه كثر عليه السؤال. هذه يا إخواني النحالة، وإذا وجدتم هذه المعلومة مفيدة فلا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لمزيد من المعلومات العلمية عن عالم النحل والعسل. فكما تعلمون العلم لا يتوقف، ورحلة النحل لا تزال مليئة بالأسرار. وإلى فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.